الاكل وكل شيء، واخواني طبعا سبقوني. الحين بروح لهناك. تخيلوا هذا البحر كامل اللي كان قبل شويه موجود، يعني كانوا قاعدين يلعبوا فيه، اختفى، نزل كله. ما ادري ايش العمليه. كان مميز انه يصير في عمليه مد وجزر. البحر اللي كان هنا كله نزل، كله راح، البحر صار هناك، ما في اي اثر للبحر الا شويه مويه. الحين العالم كلها قاعدين يشيلوا يدوروا على صدف وسلطعونات، عشان هذا الشيء مرة ممتع، وبنفس الوقت ياكلوا هذا السلطعون. فهذا المكان مرة مشهور، وكوريا تحب تجي هنا بالصيف وتسوي هذا الشيء. عادة يصير هذا الشيء في الصيف، انه احنا لما نمشي على هذا الرمال بدون جزمات او اي شيء صحي مرة ومفيد للرجول وكذا، يقولوا فيه انه علاج زي كذا. عشان كذا الكوريين اغلبيتهم يجوا هذا المكان، في منهم يحبوا يقعدوا يمشوا عليه برجولهم حافيين بدون شيء، وفي منهم يحبوا يلبسوا الجزمات. عشان كذا سمعت هذه المعلومة، ما اعرف اذا هي المعلومة صحيحة او لا، بس حبيت انه اضيفها اضافة جميلة للفيديو. هذا ما عنده جو حر مرة. بس عاد لسه الشمس موجودة، أشعة الشمس موجودة. الجو كله مخسع. ايش الجو كله مخسع، ايش هذا؟ بس الأرضية كلها مخسعة، يعني كلها رماء تراب وما أعرف ايش. اخواني وامي هناك، لازم اروح لهنا المنطقة دي. امي ماذا تفعلين؟ امي قاعدة تجمع الحين سلطعونات، بس المشكلة انه ايش؟ الارض زحلق، وغير كذا في زي الحجارة حاجات قاسية، حاجة تعمل لك تدليك. هو صراحة مفيد للتدليك، مفيد يدلك الرجول، بس لو ندخل مرة يتعمق رجولنا في حاجات حادة تطلع لك فجائي، عشان هذا الصدف. انت مو حاسة بشيء؟ لابسة شبشب؟ ولا ذلك. شنو يا بوي؟ شوف انت وسخت نفسك. هذا المكان وسخ اصلا اوريدي، يعني احنا المفروض نفهم هذا الشيء. في شغلات هنا، تعالوا خذوها والله. دو هنا في سلطعون، في سلطعون، تعالوا خذوا. لا قولي لي سلطعون حبة واحدة خذها. حبة وينه؟ تحت الحجرة. هذه هذه؟ حبة؟ شيلوا وطي. تبوني شطة؟ بس على فكرة انت وسخت نفسك، بهدلت نفسك. عارف شنو هي يتشلوها؟ في حاجات غريبة تتم من تحت رجليا. ما تعالي ساعديني هنا. في شغلات حادة، خايفة يصير لي قرصة غريبة. الكوريين كيف يستحملوا يجوا كذا؟ ها؟ أمي قاعدة تجمعي صدف صح؟ سلطعون كمان؟ واو أمي كتار. كل العالم نازلة بس اللي تجمع سلطعون. الفكرة مو إنه عشان ياكلوه ولا كذا، الفكرة إنه الوضع ممتع، يعني الرماء الطين هذا كله، المشي عليه غير إنه مفيد. يومي كل هذا انت جمعتين نفسك؟ ايش هذا؟ ايش هذا؟ سلطعونات، وهذا الحيوان ما اعرف ايش هو، وحتى الاستاكوزا جمعنا.
واو الاستيكازا وسيو. واو ليش شارسة. بحر كوري هذا المنطقة إنه بالصباح سباحة وبالليل صيد. بالليل بالنهار يعني بالعصر. دمعتي شيء؟ طلع الدم من يدي. مرة خرج دم جرح كبير عميق. ايش فيه؟ كثير بسرعة القطيع قاعدة تتحرك. أنا عارف إيش هو. تعرف إيش هو؟ فاطمة. أيوة تفهمنا. أيوة تفهمنا صح. الله يكرمك. الحيوان فاطمة. تعال حمود تعال. جواد استيكازا. واو في حاجات غريبة تصير والله تفقع تحت رجلي. ما هذا صوت عيني ذكية. نكيب غريب. شغله فنزل قال الله الناس هذول بياكلوا علي كل شيء ما راح يخلوا لي شيء. فنزل الدولة في عمري صار معانا قال هذول بياكلوا كل شيء. قولوا ما خلوا لي شيء. نهبة للبشرية يا حلزون. لا نورس هم نروح هناك والله في حلزونات كثير. الحلزونة يما يا حلزونة. تعالي نروح هناك. علقت امي. ولينا. حسيت بشعور عدنان هو قاعد ماسك على اللوح الخشب. يلا امشي تخيل انت بتطيحي. طلعت عيدو. ايش صار قرصك؟ والله ما مسك عقلك قرصتني بس. صاحب خليه يهرب. لكن الأدب قرصتني والله مسكته. قرصني. عشان قرصني مسكته وعقد صاحبي معاه. بسببه. أمي تمسك الصدف. يا رقتك وتجيب لي الأشياء. الهبر. ما بتحبني. هبر هذا. لا وعضني بنية من الكلب. مش ابن كلب ابن سلطعان يا بنتي. لا بالكوري كي ابن سوا عادي ما حد يعرف. كتم ماريا. كتم ماريا. احس ان في حاجه تدخل تحت رجولي. أميرة انت عايشة دور الدراما. يا اخي والله انا الصراحه ما احب النكيم هذا عامل مفاجآت. عامل مفاجآت. تعالي اوريك مكان كذا جريمة. مكان جريمة أنا استكشفت المكان هذا كله تقولي جريمة. لا أنا بوريك مكان جريمة ثاني. استني والله انت تعالي حمود تعالي هذا الكيس ده. هذا كيس هذا خرجوا وعدنا مرة. هي صيادة من زمان تحب هذا تصطاد هذه الشغلات موهبتها في هذا الشيء. الصياد الصغير. اصطدت السمكة بإيدي قال لها تعالوا خذوها. يعني نجي ناخذ القراص من السرطعان ولا من الحجار ولا من ايش؟ والله وجدنا مكان كنز جديد. درجة الحماس. صاروا اخواني قرود من الحماس. انا اللسان اصله قرد. ناري شوفي يديك الكرة البيضاء حتجيب تحت ضيعت وحده تحت. من الطين بعد شوية يصير مد بالبحر. هو بس بالنهار يصير هذا الشيء. لازم نغسله ايش بنسوي؟ حرم شوفي
ثاني مرة بتجيب مع الشباب زي ما يشاء. العالم هنا يجي يصطادوا لمدة وحنا نصادف النقل. الناس كلهم عاملين شبكة وجزمة ديار الصغير وحس انهم برضه ارتحنا وسوينا اصطدنا السلطعونات وصدنا بعض الاسماك. الحين راح نروح لهناك لعند الجبل ناخذ صور وبنفس الوقت نتمشى اوريكم الطلعه. كجا هم اصلا كجا من غير ما اقول لهم كجا. تاسو ماما هي 기아운족 하지 마 좀. 엄마 어디 갔어? 엄마 저기 위에 있어. بعد اعمل تحية. Hello, hello everybody. Welcome to Korea. يلا صورة هنا صورة. صورة على غروب صورة على يقولوا انه ويامه ما حد يطلع هذا المكان. هذا اللي فوق ويامه. نارينا ما نستوي كذا. طيب اوكي اعملي كذا شعرك اللي قاعد اكله انا. قاعدة تاكل شعري. معاناتي على الشعر الطويل، المشكلة مو شعري. الجبل فطبعا ما قربنا منه كثير بس الله وصلنا. المهم ان احنا خلصنا المهمة وريناكم هذا الجبل. هذا هو الجبلين. والحين بنمشي عشان نشتري الهواء اللي هو السمك وشغلات بحرية عشان هنا رخيص ومشهور بالاكلات البحرية سي فود. وي قدر واحنا نمشي ما قدرنا نقاوم هذا المنظر. كيوت كذا جمونجن كيو. كيو يس اعملي خذي لي صورة. اوكي باخذ لك صورة. هذا الكلب الاسد اكبر كلب شفته بحياتي الصراحة. ما ياكلك من قد يا مان. انتبهي هذا الكلب المستأسد كبير حقا كبير فعلا كبير. مش عارف ايش من فصيلة. 이거 어디에서 왔어요? 어디요? روسيا. هذا كلب روسي. كلب روسي مرة ضخم. مشكلته انه كبير عشان كذا الناس يكرهوه. هو يحب الناس تخاف منه. يا سلام. لا تخافيش هو طيب هو كلب روسي.